السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم. هذا فيديو بالنسبة لبعض الاثمنه ديال الرويح اللي راه دابا دايرة ضجه. اول ريحه هي الشفق، الثمن ديالها الخوت الثمن مزيان، يعني الثمن ديال المحل في القيصريه ديال سباته 150 درهم. وعندنا عاوتاني الريحة ديال اللي هي دايرة ضجه حاليا ديال يارا Première ال rose. عندنا يارا ال rose الثمن ديالها اللي ثمن مزيان، بلاصة اخرى تلقاوها 250 درهم. وعند مصطفى في سباشه راه الثمن مزيان غير 4200، 220 درهم، 210 درهم عفوا، 210 درهم ثمن مزيان، راه دابا غتلقاوها 250 درهم. وعندنا سيدي العطر دابا اللي راه داير ضجه وهو اميره العرب، الثمن ديالها 150 درهم في سباشه، واللي خصو شي حاجة مرحبا. بالنسبة للريحه ديال.